انتي ضري وانتي دواء، يا لي قلبي عليك انكوى، لو كان نعيش ما بيدو. Hello hello، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ J'espère que vous allez bien، j'espère هاد la vidéo تلقاكم نتوما في احسن الاحوال يا ربي. واخيرا من بعد بزاف les messages اللي كيوصلوني في تيك توك surtout وفي انستغرام، اميمة partager معنا le salon ديالك، منين صايبتي، فين صايبتي، وورينا زعما le modèle كيفاش داير وهذا الشيء كامل. Donc بغيت غير نقول لكم بلي الصالون راهم ما كاملش، واصلا هاد le salon اللي عندي في الدار راه هذه ماشي هي بلاصتو. Donc باش نشرح لكم هاد الصالون هذا، انا غادي نوريكم كيفاش. هذاك الشيء اللي كتشوفوا ورايا، normalement راه كتجي هذيك اللعيبة الوسط وكيجيو دوك الفرماجات هكا، عاد باش كيجيو هاد جوج ستادر هكا طوال. هاد الشيء اللي كنت انايا دايرة قبل ما نجي لهاد الدار هادي. كنت ساكنة في واحد الدار اللي عليها هي اللي فرشت فيها، فرشت عليها هاد الصالون هذا. Donc العبار كان هو هذاك، وكان le salon عندي طويل تبارك الله ما شاء الله. مني تحولت لداري الجديدة الصالون كبير، والصالون اصلا ديال هاد الدار هادي خاصو يكون صالون بلدي، donc حيت الشكل ديالها خاصو يكون صالون بلدي، وانا شاوتي في صالون بلدي. ولكن مادام هاد الصالون اللي عندي باقي جديد وباقا ما ساخياش به، ما سخيتش اصلا نبدلو. و déjà مع un bébé صعيبة باش تفرشي فراش جديد، راك عارفين تكرفيس وكل شيء. داكشي علاش قلت غادي نعدي بهذا ونحيد منه الشهوة ديالي ونخليه كيف ما هو ونستمتع به، وديك الساعة ان شاء الله من هنا لقدام لا سهل الله نديرو un salon marocain ان شاء الله باذن الله. Donc هذا ما كان. بغيت غير نقول لكم باللي الصالون راهم ما كاملش، باقي ما عنديش الطابله، باقي ما عنديش باقا ما دايراش التريه، حيت باقا ما دايراش بالي انني نفرشو. ولكن غادي ن partager معكم غير هادشي اللي كاين دابا، باش هكا اللي كتفرش صالونها ولا اللي عجبها le salon تاخذ فكرة بحال هكا. Donc خليكم معايا ونتمنى la vidéo تعجبكم، وما تنساوش ديروا abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. Alors باش نشرح لكم دابا، normalement هادو راه خاصهم يجيو تحت الشرجم، وتجي جوج فرماجات، فرماجه من هنا وفرماجه من هنا، وهذوك الستادر الاخرين الطوال يجيو هكا باش يجي salon carré. ولكن ما جانيش العبار هو هذاك. شنو درت؟ هاد البلاصة هادي حطيت فيها جهة من هذا وديك الفرماجه. Normalement هنا ان شاء الله غتجي شي تلفازه كبيره. صافي، درت هادو هكا وحطيت فرماجه هنايا، وهذا درتو على شكل L، وهكا ملي حطيتو vraiment عجبني. المهم الثوب راهو anti-tache، beige، rose bébé، غادي في هاد les couleurs هادو. دخلت عليهم l'orange، كان vraiment عجبني هاد l'orange هذا، surtout مع هذا ديال شانيل، كان عجبني، كيعطي منظر زوين زوين للصالون. زدت عليهم باش نهرس هذاك l'orange هذا، درت هاد les couleurs هادو في هاد les petits coussins، وهادو حتى لاخر لحظة عاد باش زدتهم، حيت المخاد ما كملهمش ليا ال tapissier. البنات اللي غادي يسولوني بشحال تقريبا تقام على le salon، تقريبا شي 25000 ولا 30000 درهم بحال هكاك. وكنت صايبتو عند واحد ال tapissier هنايا في الجديده. الصراحة ما عنديش les coordonnées ديالو، ولكن ان شاء الله زعما اللي ساكنة هنايا في الجديدة وبغات les coordonnées راني نعت ليها على المحل فين جا. Donc le salon هكا. واكثر حاجة كنت متحمسة ليها فاش كنت درت le salon هما هاد البوفات هادو، vraiment كانوا محمقيني. كانوا دابا حيت le salon تبارك الله هنايا كبير، ما باينينش زعما مزيان، ما عطيهمش حقهم، ولكن ملي كان عندي le salon طويل vraiment كان كيبان داكشي زوين. هنايا درت، كانوا حيت في الدار الاخرى كانوا عندي جوج شراجم، donc كنت دايرة deux stores. حاولت ندخل ديما هذاك les couleurs nude انايا راه voilà. وهنايا مع الشرجم تبارك الله كبير، جاوني قد قد les deux stores بجوجهم قد قد. هذا ما كان. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you. وهاد الطابله هادي راني غير دايراها زعما ماشي هي ان شاء الله اللي غادي تبقى. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden.